الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم. رفع السماء مزينة بالنجوم وألقى في الأرض جبال كالتخوم وبنى بحكمته هذه الجسوم ثم أماتها ومحى الرسوم ثم إذا نفخ في الصور فإذا الهالك يقوم فإن المؤمن إلى جنة اللذيذة المشروب والمطعوم وأما الفاجر فإلى نار تلظى وسموم لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. الحمد لله الذي لا يقدر أحدا قدره خلق الآدمي وأحصى عمره ثم أراه قبل رحيله عن الدنيا قبره ثم يسأله عن الكلمة والنظرة وأنذرهم يوم الحسرة. والصلاة والسلام على الرسول الكريم والنبي الحليم خاتم المرسلين خليل رب العالمين بالمؤمنين رؤوف رحيم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الجمع والدين. عباد الله، تسيطر على حياة الناس غفلة مستحكمة ومادية طاغية وشهوة مؤثرة ودنيا مؤثرة حتى أخذت الناس عن الآخرة وهي وطنهم الحقيقي وهي دار القرار، ولكن النفوس تحب العاجل وتركن إلى اللذيذ من الشهوات وينسى الإنسان أحيانا مصيره المحتوم وأجله المكتوب فذرهم يخوضوا ويلعبوا ويلههم الأمل وسوف يعلمون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يعقلون بها ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. الغفلة تسيطر على حياة الناس وأعظم الحوادث عند الناس تلك الأحداث التي ترتبط بمعاشهم وأرزاقهم كخروج النفط أو اكتشاف الذهب في منطقة أو كل شيء يرتبط بحياتهم العاجلة كالانتخابات والتهيؤ والاستعداد وإنفاق الأموال في سبيل ذلك كله، مع أن الإنسان عمره قصير وحياته معدودة وأيامه في الدنيا محدودة وهو كل يوم في مرحلة من المراحل وبكل نفس ويوم وشهر وسنة ينتقل إلى مرحلة من المراحل. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. كل يوم أنت تمضي وأيامك تتصرم ولياليك تتقطع وأنفاسك تخرج. كل يوم أنت تدنو من آخرتك ومن أجلك. ولو سألنا الناس ماذا أعدوا لآخرتهم لم تجد إجابة مسددة من أحد إلا من بعض الموفقين. جاء في ترجمة بعض السلف لو قيل له أن ملك الموت يريد أن يدخل عليك بالباب
لما استطاع أن يزيد في عمله، لأنه متهيئ ومستعد في كل يوم وفي كل لحظة استعداد من سيلقى الله سبحانه وتعالى. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. وما بين لقائك لله وما بين الآخرة وما بين حياتك الصاخبة التي تعيشها فضائيات، انفجارات، اكتشافات، مخترعات. ما بين كل هذا الدوي والصخب وما بينك وبين الله خروج هذه الروح التي تعمر جسدك. وقد يكون ذلك بحادث سيارة، وقد يكون ذلك في طائرة، وقد يكون ذلك في قطار، وقد يكون ذلك على الأرض، وقد يكون ذلك بمعتد عليك، وقد يكون ذلك بقنبلة تنفجر أمامك، وقد يكون ذلك في مصنع عمال يعملون فتنهار عليهم المباني. تتعدد الأسباب والحقيقة واحدة. الحقيقة التي لا مراء فيها هي أثبت حقيقة في الوجود، بل هي مقدمة على الحياة. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الحقيقة الأساسية التي ينبغي ألا نغفل عنها هي الموت، وقدم الله الموت على الحياة لأنه الترتيب الموضوعي والمنطقي. قبل أن تكون حياة كان العدم، وجاء الناس من العدم، والعدم هو الموت. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. الموت مقدم على الحياة لأن الموت يعطي الحياة قيمة. تخيل لو كانت هذه الدنيا بغير موت لتكدس الناس فوقها ولما اتقى أحد ربه، ولكن الله يميت الناس ويبعثهم ليقضي بينهم. الموت فيه عدل، الموت فيه عدل، الموت ضرورة لتستمر الحياة مستقيمة. ولولا الموت لطغى الإنسان. إنه الآن الموت يقهره وهو في طغيان مستمر وفي غرور دائم، والله عز وجل يقهر العباد بالموت. الموت حقيقة، ولكن بيننا وبينها حجب من الغيب. متى نموت؟ وأين نموت؟ وكيف سنموت؟ متى نموت؟ وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وأين سنموت؟ وما تدري نفس بأي أرض تموت. وكيف سنموت؟ تزود فإنك لا تدري إذا جن عليك الليل هل ستعيش إلى الفجر. كم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش حينا من الدهر، وكم من صغار يرتجى أول عمرهم وقد دخلت أجسادهم ظلمة القبر، وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم في ليلة القدر، وكم من شباب أمسى وأضحى لاهيا في صالة البلياردو، في مقاهي الترفيه، على مدرجات الاستاد، في, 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 في داخل النوادي مع الرقص والطرب، في حضرة الفضائيات. وكم من شباب أمسى وأضحى لاهيا وأكفانه بالغيب تنسج وهو لا يدري. الموت سر من الأسرار الإلهية العجيبة البديعة. كيف ذاك؟ حجب الله الموت
ميقاته ومكانه وطريقته عن الناس جميعا. فترى العجوز يحيا والشاب يموت، ترى الفقير يحيا والغني الذي يملك المال ويملك الدواء يموت، ترى الطبيب يموت، ترى الرسل والأنبياء يموتون، وإنك ميت وإنهم لميتون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وإذا جاء أجلهم فلا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. ومن قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق. وفي الموت قهر الربوبية للعباد، قهر عجيب، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل شيء هالك إلا وجهه، قهر الربوبية وقد أراكم فعله. قال تعالى وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. وقد أراكم الموت في نومكم، هو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده. قهر الله بالموت الملوك والقياصرة والجبابرة والأكاسرة والسلاطين والأطباء والفلاسفة والأنبياء والرسل والخلق جميعا. وهذا دال على أن هذا الكون تحت سيطرته وتحت سلطانه وتحت قضائه وتحت حكمه ولا يخرج من حكمه ولا يفلت من قبضته أحد. الموت فيه قهر الربوبية وفيه عجز البشر فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ربنا بيقتل الزول قدام أهله، ما قتل له واحد بدس، ينادوهم واحد واحد الأولاد يقولوا لهم أبوكم في العناية المكثفة تعالوا حصلوه، يجوا يعاينوا ويشوفوا ما في حركة وأبوه الراقد تحت الأجهزة لحد ما روحوا تمرق، والأطباء حاضرين والممرضين والروح تمرق، وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين غير مصدقين ترجعونها إن كنتم صادقين. إذا لم تكن مصدقة الروح الآن في الحلقوم ليجتمع أطباء الدنيا وحكماء العالم
ليرجعوا شارون من الموت الدماغ الذي هو فيه الآن. فلولا إذا بلغت التراقية الترقوة وقيل من راق، من يرقيه، الرقية، العزيمة، الشفاء، الدواء، وقيل من راق وأيقن الميت وظن أنه الفراق، والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. والتفت الساق بالساق، جاءت وأقبلت أولى مراحل الآخرة. والتفت الساق بالساق داخل الكفن لما ربطت الساق إلى الساق. والتفت الساق بالساق لما اعتصره الألم واشتد عليه الكرب ونزل به النزع، عندها لم يستطع أن يتحرك. فالتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. نح على نفسك يا مسكين إن كنت تنوح، لست بالباقي وإن عمرت ما عمر نوح. قضاء قضاه الله على العباد. الروح سكنت الأجساد، والأجساد ألفت الأرواح، والحياة حلوة خضرة، والبقاء لذيذ طعمه، والغريق يتشبث بالقشة. كل يريد أن يبقى، ولكن الله يقهر العباد قهرا بالموت. لا ييأس أحد من الحياة، ولكن الله ينزعهم ويأخذهم من الحياة قهرا. أتيت القبور فناديتها أين المعظم والمحتقر؟ أين المدل بسلطانه؟ وأين العظيم إذا ما افتخر؟ تنادوا جميعا فلا مخبر، وماتوا جميعا وأضحوا خبر. كل الناس يموتوا والناس يجي يقولوا الله يرحمه وكان معانا والمرحوم، وهكذا. حتى الرؤساء، الرئيس الأسبق فلان الفلاني وقد ماتوا جميعا وأفضوا إلى ربهم. الموت عجيب، سر من الأسرار الإلهية تفرد الله به وحده، أن يقتل العباد وأن يقهرهم، قهر الربوبية. وتفرد الله وحده بالبقاء. طائرة تحترق فيخرج منها طفل رضيع، الوحيد الذي لم يفكر في النجاة، الوحيد الذي لم يحاول الهرب، الوحيد الذي لم يبحث عن طوق نجاة، الوحيد الذي بغير طموح ومشاريع وبغير أهداف وآمال عريضة، الوحيد هو الذي خرج. ولو فتحت لكم المجال ستحكون عن قصص عجيبة. في الأيام الفائتة رجل سقط من الطابق رقم 100 ولم يمت، تناقلته وكالات الأنباء ووسائل الإعلام المقروءة والمرئية وعلى شبكة الإنترنت أنه سقط من الطابق رقم 100 ولم يمت، ولم يجدوا لذلك تفسيرا. وتفسيرنا البسيط لم تنتهي أيامه في الدنيا بعد. هذا تفسير المؤمنين في غاية البساطة. الكون تحت الهيمنة، والكون تحت السيطرة. ولذلك حقيقة أن الناس يموتون لا يختلف حولها اثنان: المؤمن والكافر، والمسلم والملحد، والبر والفاجر. كل الناس من العقلاء يعلمون أن لحياتهم نهاية، ولكن الفرق بين المؤمنين والكافرين نهايتنا بداية حياة جديدة تسمى بعالم البرزخ، وتسمى بعالم القبر، وتسمى بعالم الآخرة، ببدايات الآخرة. ولذلك كان سلفنا يعرفون هذه المسألة. أيها الأحبة، الموت قريب كما قال صلى الله عليه وسلم: أقرب إلى أحدكم من شراك نعله.
الموت قريب، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. بعض الناس حتى لا يريد أن يسمع أخبار الموت أو يسمع هذه الحقيقة حتى لا تصطك بأذنه فتغير حياته. قال الحسن البصري رحمه الله: فضح الموت الدنيا فلم يترك لذي لب بها فرحا. الذين أعيتهم الأمراض وأثقلتهم الهموم وتلاعبت بهم الظنون وذهبت بهم الهواجس وتفرقت بهم الحياة وكثرت عليهم الديون وأغلقت في وجوههم السبل، ألا يعلمون أن الحياة سخيفة وأنها لهو ولعب وأنها متاع الغرور، وأن الحياة الكاملة في جنة الخلد وفي دار الرضوان، وأن السلامة التامة في جوار الرحمن؟ أما عرفوا هذه الحقيقة؟ كل الناس يعلمون أن هنالك موت، ولكن ماذا بعد الموت؟ وقف عمر بن عبد العزيز في جنازة وكان الحر شديد، فوجد الناس يقفون تحت الظل والغبار كثيف وكل يحاول أن يمسح الغبار عن وجهه، فقال وهو يبكي: يا من حين تصيب الشمس جبهته أو الغبار يخاف الشين والشعث يألف الظل كي يبقي بشاشته، فسوف يسكن يوما راغما رغم أنفه جدث في ظل مغفرة غبراء مظلمة يطيل تحت الثرى في طيها اللبث، فتجهزي بجهاز تبلغين به يا نفس قبل الردى، لم تخلقي عبثا. هؤلاء الذين آتاهم الله فهما وفقها في حقائق الأمور، عظماء في فراش الموت، عظماء في فراش الموت. أبو بكر الصديق اشتد به المرض في آخر أيامه، فجاءه الصحابة وقالوا: يا أبا بكر، يا أبا بكر، مما تشتكي؟ ما هو مرضك؟ ما هي شكواك؟ قال: أشتكي ذنوبي. مرضي ذنوبي. قيل: هلا دعونا لك الطبيب؟ قال: رآني الطبيب، رآني. قال: وماذا قال؟ قال: إني فعال لما أريد. قال: كل من عليها فان. ومات رضي الله تعالى عنه. عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه كان يقول لأبنائه: وددت أن عاقلا ينزل به الموت فيصفه، ما بال الناس من الشجعان والعقلاء والعلماء والفصحاء والبلغاء تنزل المنية فتسكن الألسنة وتخرس الأفواه، لماذا لا يتكلمون؟ فلما نزل به الموت قال له ابنه عبد الله بن عمرو بن العاص: يا أبي، كنت تتمنى عاقلا يصف لك الموت وما أراك إلا في الموت، صفه لنا. قال: يا بني، إن الذي نزل بي لا يوصف، كأن جبال رضوى، جبال عظيمة في الجزيرة، فوق صدري، وكأني أتنفس في ثقب الإبرة. إي والله، الزول اللي عنده أزمة وضيق نفس، لما نجي ضيق النفس ده لسه ما مات، بالزعزع زعزعة شديدة لحد ما ياخذ له بخة ولا بختين، أو يودوه يركبوا له أكسجين صناعي. تخيل، هذه مقدمة لا تساوي شيء بالنسبة للأجل الذي سينزل. وهنالك ملائكة توفته رسلنا وهم لا يفرطون
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. كأن جبال الرضوى فوق صدري، وكأني أتنفس في ثقب الإبرة، وكأن جسدي حشي بشوك السلم، كأن جسدي حشي بشوك السلم. أي بني احملني إلى المسجد. حمل عمرو بن العاص الصحابي الجليل رضي الله عنه إلى المسجد، فرقد فيه وقال: اللهم أمرتني فعصيت، وأمنتني فخنت، ونهيتني فارتكبت، لا قوي فأنتصر، ولا بريء فأعتذر، ولكنني مذنب مستغفر، لا مصر ولا مستكبر. وفاضت روحه رضي الله عنه. وبعد هذا يأتي من يتكلم ويطعن في عمرو بن العاص، وقد مات هذه الميتة. عظماء على فراش الموت. مات بلال وهو على فراش الموت، كان أحيانا يغمى عليه ثم يفيق، فيسمع زوجته تبكي وتقول: وكرباه، يقول: يا طرباه، عما قليل ألقى الأحبة محمدا وصحبه. عظماء على فراش الموت. يموت بعض الناس مهللا ومكبرا، وبعض الناس ساجدا، وبعض الناس راكعا ومصليا، وبعض الناس يقضي ديونه ويصل أرحامه ويعفي الناس، ويرجع فيرقد فلا يقوم، كأنهم يختارون لأنفسهم الميتة، ولكنه إلهام وتوفيق وسداد ورشاد. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا لما يحبه ويرضى، وأن يأخذ بنواصينا إلى البر والتقوى، وأن يبصرنا وأن يفقهنا، وأن لا يجعلنا من المتعلقين بزخارف الدنيا وزينتها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعظم ما في الموت ليس فراق الأحبة ودموعهم الباكية وقلوبهم المنفطرة. أعظم ما في الموت ليست الضجة الإعلامية التي تصاحب الميت، فإن كان من المشاهير عرفه الناس، وإن كان من المجاهيل المغمورين لم يعرفوا أحد. أعظم ما في الموت أنك ستلقى الله. أعظم ما في الموت أنك ستلقى الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، وإلينا ترجعون. جميع آيات الموت فيها إرجاع الناس إلى الله. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. إن الناس يلقون ربهم وهم في غفلة، ويدهمهم الموت وهم في غفلة، محملون بآثام فيها أقوال ونظرات وأفعال وكلام وتضييع وتهاون، كل ذلك تلقى الله به.
الموت حقيقة مهمة. كان من المفترض أن تكون عنوان هذه الخطبة أنفلونزا النفوس 4، وقبل 5 دقائق من الخطبة 1:24 جاءني خبر غير عنوان الخطبة. لعل النفوس تحيا، وأول هذه النفوس نفسي. قتل الإنسان ما أكفره، لا يتذكر البداية ولا النهاية، همه الحياة التي يعيش فيها. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه؟ إنها البداية، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره. ذكره بمحطتين أساسيتين، أعظم محطات للإنسان ميلاده ووفاته. ولذلك قال عيسى عليه السلام: السلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذكر أهم 3 محطات في حياته، والناس لا يعرفون، لا يلجؤون ولا يتذكرون كيف خرجوا وبدأوا، ولا يريدون أن يذكروا أنفسهم كيف انتهوا، يريدون ما بين ذلك. ولكن تظل البداية حقيقة والنهاية حقيقة محتومة. التعليق القرآني: ثم أماته فأقبره في القبر، ثم إذا شاء أنشره. بعد كلا لما يقض ما أمره الله بفرائض وبأوامر وشرائع فلم يقضها. هذا معنى الآية. بالرغم من هذه الحقائق الثابتة، فإن الإنسان يحاول أن يقفز وأن يتجاوز هذه الحقائق. كلا لما يقض ما أمره. دفنا إخوة لنا بأيدينا ونسينا، دفنا أعزاءنا وأحباءنا وأصدقاءنا، بل قد يكون فيكم من دفن والده أو والدته، دفناهم بأيدينا ونسينا. كلا لما يقض ما أمره. لذلك يقول الشافعي: العالم الفذ الذي يعرف حقائق الأمور: تالله لا تغرن نفسك، تالله لو عاش الفتى من عمره 1000 من الأعوام مالك أمره. لو عاش الواحد 1000 سنة مالك أمره 1000 سنة كما يريد هو، متنعما فيها بكل نفيسة، أي حاجة دائرة لاقية، متلذذا فيها بنعمى عصره، لا يعتريه السقم فيها مرة. 1000 سنة مرة واحدة معية، وعايش 1000 سنة بمزاجه هو وكما يريد هو، لا يعتريه السقم فيها مرة. كلا ولا تدري الهموم بفكره. 1000 سنة هم ما عنده، ما كان ذلك كله مما يفي بمبيت أول ليلة في قبره. لو عشت 1000 سنة كما تريد أنت، وليس كما تحملك الحياة حملا وتقصرك الأوضاع والأقدار قسرا، إنما كما تريد أنت، هذه 1000 عام لا تساوي الليلة الأولى وأنت في أحضان التراب وفي طبقات الأرض وفي باطن الثرى. ما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد. قال له جبريل: عش ما شئت فإنك ميت، واحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين جميعا يا رب العالمين. اللهم ارحم إخوة لنا كانوا يصلون معنا في هذا المسجد، آباء وأعماما وإخوانا، اللهم جميعا بدون استثناء. نحن قد ننساهم وقد لا نحصيهم،
أنت تحصيهم وتعلمهم. اللهم ارحمهم جميعا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. وأقم الصلاة.